بسم الله الرحمن الرحيم. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن جاهداك على أن تشرك به ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. ولكل أمة أجل إذا وإن جاهداك على أن تشرك بي وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكون في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويدخلهم ربهم من فضله وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم